اذا خصو ينقص منها ويقول لك لا، وهذا ما مفهومش مزيان، خصنا نفسروا هذه، وراه هادشي جاوبوا عليه العلماء وكاين وهذا. وغيقبل. ماذا هناك هشام؟ لا، راه واحد السبع دار بزاف ديال الصداع، واحد الزئير وداك الشيء. سبع بصحتك. عرفتي انا راه ما فاهم والو في هذا الشيء هذا، فهمتي؟ je ما عندي aucune idée شنو هو Tu remercies. السبع. شكرا اللي صيفط لنا السبع، ميرسي بزاف. ما عرفت حتى شكون اللي صيفطو. باش يبان شكون اللي صيفطو، ما كيبانش، عنده compte privé، عارف شكون اللي صيفطو. OK، بايله السبع شي حاجة مزيانه الله يديرها لك ان شاء الله في ميزان داك اللي ضرب كاع الشيء الالحاد اللي قال ضربوه في الله يجعلها في ميزان حسناتك الى يوم القيامة، الله يحفظك يوم العرض وتحت ديرها بصوت كليبه. فوق الارض يوم العرض. اللهم اجعل هذه الاموال الذي انفقها هذا الكافر الفاجر في ميزان حسناته يوم القيامة. والله اللهم احفظ هذا الكافر، اللهم ارزقه ذرية صالحه، اللهم زوجه ثلاثا طيبا وواحدة بكرا، اللهم ادخله مدخلا حسنا، اللهم اجعله من القائمين العابدين السائحين المجاهدين في سبيل الله، اللهم ارزقه سفرا في جهاد الى غزة يموت على اثاره. دابا تندعي معاه ولا تندعي عليه؟ اللهم اجعل له شهادة. المهم انا ما فهمتش هادشي مزيان، mais شكرا بزاف الا كانت هادشي شي حاجة زوينة، ميرسي بزاف. شي حاجة مزيانه هادي نتوما تتفاهموا في تيك توك. حنا واه يا احسن cadeau. oh merci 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 يدينو ميرسي. هذا هو احسن cadeau كاين في هذا العالم هذا. انا فتك في هذاك، لا فت ال cadeau ديالك. هو صيفط لك النمرة، صيفطوا ليا baleine، يدينو صيفط ليا baleine. ما عرفتش baleine صيفط لك واش ال baleine شي ديال ما عرفتش. يونس. بدا يخرج من تما، دابا يخرج يونس من تما يقول لك سبحان الله. انا ربي الاعلى اني كنت من الظالمين. ميرسي على المحبة والتواصل والكادوات. هيا واحد ال baleine ال cadeau. خرجت لي حتى انا. وقيلا هذيك اللي تصيفط، لا ماشي هي. هذه ديال يونس تقياتو لا، هذيك عندي. هذيك تصوري ديك البالينه عايشه مزيان، عاشتي 50 عام مرتاحة. توحل لها يونس، وحل لها يونس في القرصوطه جالسين يسبر على مسكينه ديك السردي، ديك البالينه مسكينه جالسة ما فاهمه عليها تجوب البحار. شوية وحل لها يونس في القرصوطه مسكينه. علاش اصاحبي؟ علاش جالسين؟ هي باغا تنعس هو تيقرا القران لداخل. جالس يسبح. شحال جالس؟ 3 ايام. واش 3 ايام اللي جالسة في تخيلي المغرب؟ دابا بالينا باغا تنعس، راه تينعسوا حتى هما، هما راه تدياس. وي. ما بقاو يديروا من هنا تيبقى في الارض هي رجعت الماء. الحماق. فخاصها كل مرة تطلع تنفس لا تخنق. وزاد يونس كان جالس تحت ديك الثقبه، فهمتي، تخرج منها الماء، قاطع عليها الماء والضو تما، وهي باغا تنعس مسكينه، داير لها بحال داك جار السوق، باغا تنعس مسكينه، تخرج شوية ديال امها، هو سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وانا مالي؟ هشام. هي تقول لا، قال لي بيناتكم اخويا انا مالي، ما مدخليني انا بيناتكم، انا بالينا. لا لا مسكينه ديك البالين ما تنضامنوش حنا مع الناس اللي عانوا بزاف. عرفتي هشام دايرك بحال شتي فاش كتاكل داك الحوت، سخت داك الصنور اللي كيكون فيه الشوك بزاف وكتوحل لك شي شوكه هنا. هذاك هو كتبي يونس. تدوسها وكدير ليها الخبز وموالو، كدير لها البابا. البابا. البابا تزيد تجيف، البابا تدوز والشوكه تتبقى. يونس عيات لا بالينا ما تشرب في الماء وتقول واش بغيت تسرح. واش يدوز؟ كيدار هذا بعدا عيات كي ما كان تصيفط ليه كيتنفس. داك الماء الحامض ديال المعدة، وما بغاش يتهضم. يونس عسيلة الانبياء ولد الذين سرطاتو لا بالين وخرج. واحد المرة كنت صغير وكنت تعلمت في العدل والإحسان، تعلمت الدعاء ديال يونس، سبحان ربي إني كنت من الظالمين. أو تعلمته قال لك هذا راه هو اللي نقد يونس من لابالين. وصافي قلت صافي إلا تحطيت في شي حاجة، شي situation خايبة غنقول هاد الدعاء غنكون مزيان. بس غبني الله مشيت للمرجة طلعنا فوق السور ويخرجوا لينا les Apaches تما مور السور. وقيت سبحان هادي جمعوني في النص. قال لي عصا اللي كليز. عرفتي كرشي داري ولا رطب من كرشي ما نفعني لا سبحان ربي اني كنت من الظالمين لا والو. ما عرفتش داك يونس كي صدقات ليه الدعوة، واقع الا كان شي كود تما خاصك تقولو ولا تينفع غير في لابالين داك الدعاء. الدعاء د لابالين. وقيل من تاكل الحوت خاصك دير داك الدعاء باش ما توحلش لك شي شوكه. والله ديك ال baleine 3 ايام ما نعسات، تخيلي. والاكسجين، بغيت نعرف انا الاكسجين كي دار ليه هو الاكسجين. هاك راه كان جالس لتحت فين كاينه التقبه، من تطلع ال baleine للفوق تتنفس شويه. واش التقوى كيخرج من كيخرج مع الماء شويه، يدير الالعاب المائية باش يطلع يتنفس ويهبط. كان فجج، هو راه في الاصل كاع ما كان باغي يخرج من ال baleine. قال لك واكل شارب بخير، غنرجع عاوتاني لذاك القوم ديالي مربين عندهم مالك زب. دابا دوك la baleine، دوك صحاب ديك la baleine ديال يونس تيشوفوها ولات صفراء، تيقولوا مالك يا حبيبه؟ عندي واحد الشوكه، عندي واحد هنايا جالس يسبح ليل النهار. واخد الناس بغيت فمو. قلت والله وحلو تيهضر. انت تقول لهم كنا ما تطورناش، كنا بقينا عايشين في البريه، عايشين في البر، ما عندنا ما نديروا بهذا الماء هذا. تبعهم الله حتى الماء. baleine مسكينه غاده تجوب البحار، خشى فيها يونس. عرفتي داك يونس، عرفتي راه ماشي ديك الايامات ديال شامبان وال gel و déodorant داك الشيء، راه دخل حالته حاله، فهمتي، ما حاك شي 7 سنين ما حك، دخل تما حمض ليها المعدة مسكينه. مشكل اي بعدا la baleine واش بقات في بلاصتها ولا كانت تتحرك؟ دي نيوزيلندا ولا شي حاجه، يخرج يلقى راسو مع ولا الاندونيسيا، يلقى راسو مع homo floresiensis ولا شي حاجه. يا سي فخير، هما كيهاجروا. شي شعب ديال ال pygmées ولا شي حاجه. ما فهمتش انا، ما فهمتش على. merci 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 يدينو، merci merci. لا بالمعقولة هشام، هي فاش خرجت في نفس البلاصة لا. دار معها البلاصة فين ترندف معها، رجعت. terminus. ضربت فيا دوره، شحال السونتر، شرا دوره، جلس فيا دوره. اوف، واحد قال لك يونس هو جرثومة المعدة. كيفاش؟ يونس هو جرثومة المعدة، خاصو antibiotique 3 ايام. la baleine مسكينة l'antibiotique ولا بغى يموت. طلعت الحسخ. بغاش يموت. عسيلة والله، عسيلة الأنبياء. ماشي ما راه حتى انا كرشي ناري يا هشام. لا ويونس فهمتي تنتجاهلوه، ما تنهضرش عليه، فهمتي، هو خاربه ودير السيرك تما وحتى واحد ما تيهضر عليه. والله baleine زعما والله تيفكر مزيان زعما، حيت baleine حيت كبيرة يدخل فيها، اما كنت دخل في شي بوريه ولا شي شاب ولا كون زعما baleine زعما الله راه تيصحابو كلشي مجوف. كيصحاب لي راه مجوف. دار الضيافة تما يدخل غير سدادر، عمي نعيمه حط العصير. وحميد واش ماشي القصص دمي الغولة هادي؟ دابا هادشي، دابا انت راجل دابا ولا انت مرا بعقلك غتامني بهادشي هذا على النملات؟ والله غادي هبط ديك ودنو كبيرة باش تسمع النمله. قالت نملاتهم. قالت لنا لا النمل كيهضر. بلا عرفتي ما يمكنش. دابا هو كيسمع غير، يعني دابا كيفاش سليمان ما كانش كيقتل سراق الزيت ولا الناموس، لا ولا ما كانوش كيعطوا الناموس. الدم ديالو خايب، كان عنده فقر الدم. ناري فاش كتحيد عليه القدسية يا هذا هو هادشي اللي هضرنا عليه قبيله، راه حنا كبرنا معاه انه مقدس، هادو مسلمات كبرنا معاهم، بحال اللي تنتجاوزوا عليهم، ما تنركزوش فيهم، تجينا عاديا حيت ولفناهم. اما هاد الهضرة غيسمعها واحد ما عمرو سمع هادشي هذا راه يموت، تيقول لك ما يمكنش هادشي راه بزاف على القصص ديال امي الغول. حنا تجينا عادية لان كبرنا مع هادشي مسلمات. oui اش صاحبي، هذاك النوح هذاك راه ماشي قصة وحده، هذاك نوح راه مليون قصة في قصة. نوح صاحبي، نوح. اول نبي. اول واحد صوب، اول واحد حرك بنادم، اول حراك. عرفتي. عرفتي الله بسيط في التفكير ديالو، الا تبعتيه مزيان الله بسيط في التفكير ديالو، tout simple، très simple. عنده داك الدماغ، انا غندير لكم الماء وانت دير خشبه وطلع فوقها، داكشي بسيط. والحيوانات راه غيموتوا كلشي، واجيب جوج من الحاجة بحال اللي غادي يخطب، جيب جوج من الحاجة ونطلع من هنا وصافي، ومن بعد انا غنحيد الماء وانتم غتهبطوا من الخشبة وغتطلقوا. واسي محمد راه مشاكل تقنية هنايا كوكور كيدير بنادم صاحبي، واش الكوالا جاي تيدرع، الدب الابيض جاي تيدرع، بلا ما نهضروا على المشاكل راه ما يمكنش اي حيوان يعيش في اي منطقة. كيفاش حيوان يبقى عايش في فلوكه؟ لا بلاتي، قلتي جاي الدب جاي كيدرع. هادشي في المصادر ديال اليهود اللي كيقولوا بان الحيوانات جاو عند نوح، ولكن في المصادر الاسلامية كيقول بانه هو اللي مشى جمع الحيوانات. لا ايوا حنا راه تنعطيو داك ال bénéfice de doute، يعني يمشي نوح OK قال لك عاش 950 عام ندوزوها ما نهضروش عليها، والسيد مشى يمشي كيفاش غيمشي هو القارات كاملة يبدا يجمع الحيوانات؟ كان الكونغورو وراه ما يقدرش يجمع الحيوانات اللي عنده، ما يقدرش يجمعهم. ودابا انت لا اجي انت دابا الا وصينا قلنا لك جمعي الحيوانات كاع، ومن تنقولوا الحيوانات كلشي لان الحشرات حتى هما راه غيموتوا. عرفتي شحال كاين من نوع ديال، شحال كاين من نوع غير ديال تشد مثلا شنو سميتها هذيك، غير العنكبوت، شحال كاين من نوع ديال الرتيله. الرتيله واش ولا هو داروين تيصور وتيبقى هادي كيدير يجمع هو جميع هادي، وكاد يعرف النتوه من الذكر. انا هادي ما باش تدخل، وكاين حيوانات اللي ما فيهمش النتوه والذكر، بابوش oui هو كيدير دابا هو طلع مع ببوشه وحده الفلوكه هي جده، هي ادم ديال الببوش، هي اللي ولداتهم كاملين. بحال داك الحمار اللي كان هذاك اللي هضر معاه نوح، قال لي نتايا راه غادي يركبك اشرف الخلق اخر الانبياء، وقال لك الرسول فاش طلع فوق داك الحمار هضر مع داك الحمار قال لي عرفتي انا راه جد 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 جدتي هضر معاه نوح وقال ليه راه غادي يركب فوق منك واحد الرجل صالح اشرف الخلق اللي هو محمد، عن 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 حمار عن حمار عن حمار عن حمار. عرفتي bien sûr هادو هما القصص اللي ما تتعرفش شكون الحمار في القصة. المهم كاين بزاف د الحمير في القصة ويقدر يكون كلشي حمار لا راه تخيلي دابا نوح عنده الحيوانات وهو مسؤول عليهم، هزهم في فلوك، بلا ما نهضروا على المشاكل اللي لا تعد ولا تحصى. تخيلي تموت ليه البوبوشه نقول علاش ما زيدتش جوج، علاش ما زيدتش ثلاثة، علاش ما زيدتش. تخيلي يموت ليه علاش ما كياكلوش بعضياتهم، تخيلي يموت ليه القريد، هذه فيها بزاف المعاني. تخيلي تياكلوا بعضياتهم، تياكلوا بعضياتهم. دابا السبع شنو كان تياكل؟ اش كان كياكل؟ الفيل شنو كان؟ عرفتي الفيل شحال خصو ديال الماء وشحال خصو ديال القص؟ شحال خصو oui اطنان. الفيل يطلع ليه داكشي في الراس ياكلهم كاملين. منين يجيب ليه التبن؟ يعني هادو واش كانوا صايمين؟ كانوا نباتيين، واخا كانوا نباتيين. شحال خاصك من قنطار ديال الحريقه وديال النباتات اللي ياكلوا؟ وفين كان تيديروا الفضلات ديالهم باش ما نقولوش الخرا حيت كلمة خايبة. كيجمعوا نوحوا كيدحوا في البحر، تيبقى يطفوا فوق البحر. هتجي la baleine ديال يونس غتخليها شي خريه تقول لك ما حرنا مع يونس دخلوا لنا الزمر هنايا كلشي. تيقول لك فين ما الله تخاره ماشيين بيتي دخل لي شي حاجة في القرشو. الله مزال عندي. اجي بعدا علاش دار هو الفيضان اصلا؟ علاش دار هادشي هذا؟ ما بغيتش تفهم لي انا علاش دار الفيضان. هو غرق البشرية كاملة حيت ما صدقش ال plan ديالو، حيت مهندس فاشل. يدير لهم الطرق هكا ويقتل داك الشيء. bien sûr كان ممكن يديرها، ولكن هو ما عندوش مع ديك الحلول السريعة. mais الله ما صدق ليه داك الشيء. بحال تاع الافلام يبان لك داروها. صافي قتل كل شيء دقه واحدة، سكته قلبية. oui هذا راه ممكن تقتل. واصلا علاش انت واصل لديك المواصل؟ ياك انت عارف ان هادشي غيوقع، يعني انت عارف راسك غتغرق الكره الارضية من départ، عارف نهار خلقتي الكون عارف راسك غتغرق الكره الارضية. علاش هادشي هذا كامل؟ باغي دير لنا حنا ال show، باغي دير لنا شي حاجة نتفرجوا فيها. شنو الحكمة اصلا من هادشي كامل؟ شنو الحكمة؟ يعني كما سولتك قبيلة شنو استفدتي من القصة ديال هذا؟ شنو استفدتي من القصة ديال نوح؟ اننا خصنا نبنيو فلوكه نصوبوا فلوكه، شنو غتستافد؟ لا انا كنت كنشوفها بانه هادي دليل على نبوات، واخا ما كانتش داخله ليا راسي كيفاش جمع الحيوانات، mais كنت كنقول هكا باش نقارضوا الديناصورات ما هزومش مع نوح في الفلوكه، داكشي علاش نقارضوا. ولكن الديناصورات كانوا عايشين مع نوح. ما نعرف، انا كنت صغيرة كنت كنقول. الديناصورات شحال قدام، راه تنهضروا على ما عرف 65 مليون عام. راه الانسان يلاه، الانسان يلاه بدا، يلاه قال بسم الله في الدنيا، يلاه بدا. راه كون ما نقارضوش الديناصورات راه ما نكونوش حنا كاع ربما. راه الانقراض ديالهم اللي bien sûr، راه الانقراض ديالهم اللي خلى يعني التطور مشى في واحد الجهة اخرى. شحال هذه ما ضحكت هذا الضحك هذا كامل. Merci على هذه القطشه الجميلة. شكرا للناس كاملين اللي تابعونا، ميرسي بزاف على الدعوة. شكرا للناس كاملين اللي تفاعلوا معنا، الناس اللي صيفطوا لنا القروده والسبوعه و la baleine واخا ما عارف شنو، ولكن ميرسي بزاف. شكرا لكم، وشكرا لك هناء على المجهود اللي تديري وعلى هادشي كامل. راك واقفة على ثغر من ثغور الإلحاد، واقفة على ثغر، فنسأل الله العفو والعافية. شكرا، جزاكم الله خيرا، وزوجكم أبكارا، ورزقكم في الجنة حورا عينا صافي بارك.